السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا في العنوان ديال هذا الفيديو، ان شاء الله غادي ندوي لكم على السلبيات ديال المانيا وكيفاش انني قررت نهود للمغرب نرجع في حالي. المهم ما تمشيو فين، كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تفهموا ال plan. اول حاجة كنشكر الدراري والدريات اللي كيدعمونا ب like، الكومونتيرات. كنحاول ولا كنجاوب عليهم كاملين، اي commentaire كنلقى كنجاوب عليه. الناس اللي عندهم اسئلة هما كيصيفطوا لي كنجاوب عليهم على الراس والعين. والصراحة حنا الهدف ديالنا كيف ما قلنا في اول فيديو هو نشروا شوية المعرفه، نبقاو غاديين شوية بشوية باش ان شاء الله كلشي يحقق الاحلام ديالنا. المهم ما نطولش عليكم الدراري والبنات، انا قررت نهود نرجع للمغرب، لكن ماشي دابا، قبل تقريبا عامين هادي. نعاود لكم l'expérience من ال départ باش تفهموا ال plan. انا كيفاش جيت اول مرة كنت في ولاية الباير. المهم الدراري اللي هذا راه يعرفوا ولاية الباير بالضبط، كان عندي ال Ausbildung في واحد المدينة سميتها نيورنبرغ. هاد المدينة كانت صراحة زوينه، ولكن الناس ديال البايرن ما زوينينش. كان عندي Ausbildung، كنت داير Ausbildung als medizinischer Fachangestellter، هو انها مساعد طبي. Aufgabe اللي كان عندي هو انني كان خاصني نشد les Termine، كان خاصني ناخذ ال Blut، ندير ال Blutentnahme، ال Blutabnahmen، كان خاصني ندير ال Vitalzeichen، ال Blutdruck، ال Blutzucker messen، EKG. المهم كاع هادوك البلانات ديال اللي كيديروا في العيادات. المهم حتى لهنا ما عليناش. وسط الشوله كانوا معايا تقريبا 22 بنت وربعه ديال الدراري، وانا كنت وسط داك الربعه ديال الدراري. الخدمة كانت عندي في نورنبرغ، السكنة كانت عندي في واحد ال Dorf سميتو فيلهامستورف، وهاد ال Dorf هذا بعيد على نورنبرغ تقريبا بشي ساعة بال train، وال train تيكون غير من الساعة للساعه. donc دابا مثال الا كنت باغي نوصل للمدرسة مع 8، كيخصني نخرج من الدار تقريبا مع 5:30 هكاك ولا 6، باش ديك الساعة نقدر نوصل لنورنبرغ. والمشكلة فين كاينه؟ هو انني الدوار اللي ساكن فيه ما ساكنش centre-ville، يعني خاصني تقريبا واحد 20 دقيقة باش نوصل للدار اللي كنت ساكن فيها. حتى لهنا كلشي مزيان، حتى الناس تقول بنادم كبدايات خاصو يصبر وخاصو شوية بشوية بشوية بشويه، صافي. ارك سيدي، انا ما كنتش ساكن بوحدي في الدار، كنت ساكن مع مول الدار، ومول الدار كان عالم اخر. المهم ما ندخلوش في التفاصيل، ولكن انا ما كنتش مرتاح كاع. داكشي علاش ما عرفتش، يعني مع داك راك عارف النوبة الاولى فاش كتجي لهنا كيكون واحد ال choc فاش كتوصل تبدل واحد المنطقه. تتصور انك كتمشي غادي في الكازا ولا ما عرف لشي بلاصة وكتبقى فهمتي، مع داك انت غادي تحول من المغرب لعشران لهيش، المهم لواحد البلاصة غا بوحدك من بين ليلة ونهار. داك البلاصة اللي مشيت اللي جي لها انت ما فيهاش جميع شي حاجة اللي فيها شوية الراحة والو. داكشي علاش ننصح الدراري اللي باغيين يجيو، الدراري ركزوا على المدينه، تجيوش ل Dorf تقولوش. المهم الا كانش عندك الحل جي ل Dorf، ولكن ديرو ك step الاولى، فهمتي؟ ركزوا على المدينة لحقاش راه شي دورفات الله غالب. المهم نكمل لكم ال plan. جيت لداك ال Dorf، داك ال Dorf كان بعيد بزاف. انا جيت مكاينش، جيت في ديك الوقيته كنت جيت في شهر 12، لا في شهر 1. شهر 1 راكم عارفين البرد، ودابا جيت مع ديك الوقيته والثلج وتخربقت صاحبي، وكنمشي غا بزز وطالع لي داك الشيء في الراس، كنقول مالي انا كنت مهني، كنت عايش بخير، جي لهنا صافي. قلنا تنسول الدراري اللي تيقول له دايما البداية تكون هكا، بنادم خصو يصبر وكذا صافي. داز واحد الوقيته، انا الصراحة فاش جيت كانت هذه اللغة عيانه باش ما نكذبوش على الله. فاش كتجي النوبة الاولى انا تكون شي كتفهموش، لا surtout داك ال dialecte ديال الباير ترى الهبلة راه يحمقوك اصاحبي، راه عندهم واحد ال dialecte في شكل بزاف. صافي جيت تنمشي للمدرسه. صراحة اصلا انا جيت retard، normalement نبداو في شهر 10، انا بديت حتى شهر 1. لقيتهم فايتيني. كتحاول انك دير واحد l'effort باش توصل لهم. مشيت الخدمه، الخدمة عاوتاني فيها غا بنات وانا جاي من افريقيا واحد، فهمتي؟ ما كايناش ال compatibilité كاع، انا مع داك الشلبل ماشي compatible كاع. ما عليناش، انا صابر. واحد النهار داك جات واحد الشافه تما وهي تقول لي هاد القراعي c'est اللحوم الدجاج. هذاك القراعي بانوا ليا مسيتلين كذا هادي. قلت انا فهمتي دابا انا مش سولت شنو. بقاو تسولوا فاش لا جيتي لهنا وما فهمتش شي حاجة سول، ولا wie bitte ولا bitte ولا nochmal ولا شي هيش بحال هكا. مشيت بانوا لي القراعات زوينين بزاف، بديت كنستفهم. صحابني قالت لي ستفهم في واحد البلاكار، كنستفهم ليت كدا. جات لقات القراعات مستفين ويدير فيا. قلت لي راه قلت لكم، قالت لي لا، قلت لك لوحهم. قلت لها ها مرحبا. مشيت زدت ديك القراعي، خرجت بديت تنقلب على ال conteneur ديال، حيت هنا فاش كتبغي تلوح الزاج خاصك تمشي لواحد ال conteneur ديال الزاج. فاش كنقلب عليه تقريبا شي 15 دقيقة وانا كنقلب على ديك ال conteneur، فاش لقيتو لحد داك الزاج رجعت. صافي رجعت عند الختنا، انا شفت في العينين ديالها بلا شي حاجة ماشي هادي. رجعت للدار، لين صيفطات لي Kündigung. قلت ليه راك دابا هنا فاش كتجي النوبة الاولى في ال Probezeit عندك الحق انت ت kündigen بلا شي سبب، وعند الحق المشغل ي kündigen بلا شي سبب، يعني die beiden Möglichkeiten sind möglich. ما عليناش. صافي انا فاش مشيت جاتني Kündigung نتلف. اصلا انا داخل وسط واحد stress من ال départ ديال انني جاي ما حاملش ال plan كدا. دي بقيت جالس جلست وانا نشد على راسي باش كنفكر. قلت صافي خاصني نرجع في حالي، قلت هادشي ماشي ديالي والله. صافي هادشي اللي بدا تيبان لي. تنصوني للدار كدا تيقول لك لا جلس، تصوني العشرة تيقول لك بنادم راه كيحط فلوس صحيحه باش يمشي حارك، راك تما كدا dépanner اللي تيقول لك هو الصبليون، كل واحد كيقول. جلست بقيت هاكا تنفكر، بان لي نهود. صافي قلت انا ما صالحليش هادشي، ولكن المهم راه كتجي شوية صعيب تبقى تفكر انك غادي تهود، ما يتشفى فيك، يقول لك ما قدتش على الغربه، بزاف الافكار. دابا هذا هو الواقع ديالنا باش نكونوا واقعيين. فاش كتحط في شي situation فحال هادي بنادم تيقول صافي كدا هادي، تيبقى يجبد لك لا ما قدتش على الغربة ليش كدا. صافي انت كتقول. بقيت جالس، طلعت من الباير NRW، جلست مع واحد الدري. المهم تحية ليك خويا عصام، هاد الفيديو je te respecte. جلست معاه تقريبا واحد الشهر. في داك الشهر بديت كن bewerben. ال Beginn اللي كان في شهر 3 ولا شهر 4 هو ال Pflege، معروفة ال Pflege كيكون فيها Beginn 3 4 و7 8 9 10. الدومينات الاخرين كيكون فيهم ال Beginn من الصيف للصيف، من الاخر ديال العطلة الصيف. صافي بديت كندفع ال Pflege، تقريبا واحد même pas سيمانه ولا هذا لقيت تقريبا 3 ال Vertrag ات في ال Pflege. صافي يسرت بديت Pflege. وانا فهمتي النوبة الاولى حطونا في واحد ال Wohnheim بوم بالمغاربه عاوتاني. دابا انتقلت من ديك الوحدانية كدا العشران الهيش كدا، فهمتي؟ صافي وانا ننسى الغربه. صافي كتولي تنسى الغربه. باش نقول لكم جيو البلاصة اللي فيها بنادم، فهمتي؟ على الاقل حسيتي بالقنطه تلقى اللي يونسك وتتولي حتى فحال تقول هذيك حط راسك ما بين الريوس وعيط قطع الريوس، فهمتي؟ تقول مني منهم اللي كتوقع كتضربكم كاملين. صافي بقيت هكاك دوزت تقريبا واحد العام في ال Pflege. صافي ولفت الغربه، درت واحد شوية العشرة اللي هيش كدا. صافي ونقلب ال focus ديالي لحقاش انا كنت باغي ندير Fachinformatiker. من بعد قلبت. وماذا ما كان الدراري كنتمنى تكونوا استفدتوا من القصة اللي قلت لكم. هي دائما البداية تكون صعيبه، يعني القرار ما خاصك تاخذه حتى تكون متاكد منه 100%. والله سبحانه وتعالى راه ما كيسد بيبان حتى تيحل بيبان اخرين احسن من هذيك الباب اللي يسد. donc انت كدير داكشي اللي عليك والكمال على الله سبحانه وتعالى. الدراري، ما نطولش عليكم الفيديو. نهاركم مبروك والله يسهل على الجميع، والسلام عليكم.